نوصل أهلا لأن رمضان يجمعنا، لأن رمضان يجمعنا. السلام عليكم في قناة سهلة مهلة. اليوم جبت لكم دي سالي بريستيج avec une autre façon. لهاد لي سالي نحتاجو بيان سور د لا بات سابلي سالي اللي كنت ديجا درتها معاكم. الوصفه راهي كاينه في اون اوتر فيديو. درت لا فورم تاع دي بتي تارتوليت هكا، ودرت كوم دي غاليت صغار. هذه هي. نحتاجو صدر تاع دجاج، ولي زيبيس فلفله حمراء، كركب، شويه كمون، الثوم، لي زيبيس تاع البولي، والبابريكا. ونحتاجو تاني الكريمه الجبن، لا كريم او فروماج اللي كنا سبق ودرناها مع بعض وتكون تبرد. لا بروميير دي شوز اللي قلنا نطحنوا البولي مع لي زيبيس، سينون تقدروا تطحنوا البولي وحده وتزيدوا له لي زيبيس، كيما لي زيبيس ولا باغ اكزومبل نقولوا حنا القوام وزيت لي تقدروا ديروا البصل كون فو فولي. وبيان سور عندي راني درت هنا المعدنوس، وبيان سور اختياري. كي نطحنوا البولي نزيدوا له مغرف كبيره تاع الزيت، باسكو نعرفوا باللي البولي تاعنا يكون ناشف، سبور سا يليق توجور نزيدوا اون ماتيير غراس. وغادي نديروا ما تكرتش هنا، نديروا مغرف صغيره تاع موطارد. غادي نحط البولي ينطحن، نزيد له كاع لي زيبيس وبيان سور نعاودها لي زيبيس تانيك اختياريين ونتلاقاو. شوفوا البنات، غادي ندير كوم توش تاعي، غادي ندير ان بو دو غوت دو سيترون، ان بو دو سيترون، دي غوت هكا دو سيترون، سينون الخل. شوفوا كلشي راه نطحن معانا، هاودا راهو جد معايا. لهاد المقدار هذا تاع الصدر كامل تاع الدجاج، وانتم كيما تبغوا، لا تبغوا ديروا لا مواتي ديروا لا مواتي. في هاد لو مومون غادي نزيد لا شابلور. ديجا هاد لا شابلور الي ايبيسي، ثاني غادي نزيدها. اللي ما يقادش لي زيبيس بزاف ما يديرش لي زيبيس، سي تو. شوفوا فوزيت ليبر اللي يكون باغ اكزومبل مقلق يخدم بها ديريكتومون، سينون تقدروا ديروها باغ اكزومبل الصباح وتخدموها مع الحشيه الكرات اللي غادي نخدموهم. شوفوا راني درت الكرات تاع البولي، بيان سور كيما الكرات نتوما لا طاي اللي تختاروا كيما تبغوا، يفو با تاني تكبروهم بزاف وتقدوا كيما هكا ديريكتومون تقلوهم، سينون عندي انا غادي نفوتهم في لا بانور. في هذا المومون غادي نديروا لا بانور. لا فيونداشي تاعنا راها ريحات في الفريغو. لا بانور اللي هي لا فارين والبيض ولا شابور، نفوتوا في قبل لي بوليت دو فيوند في لا فارين، ومن بعد في البيض، ومن بعد في لا شابور هكا، ومن بعد نفوتوهم في لا شابور تو دوسمون كيما هكا. غادي نديرهم كاع ونتلاقاو. الكرات تاع الدجاج فوت بون نعاود في لا فارين ولي زو بعد لا شابور، ودروك غادي نقليهم باش نعطيهم لون يكون ذهبي دوغي. هاد الكرات تاع البولي راهم وجدوا يكونوا بيان دوغي، بيان سور يكون لو فو في الاول قوي، من بعد تنقصوا له كي تحطوا هاد لي بولات تاع لا فيوند باش يطيبوا بيان من الداخل ما يبقاش خضرين. هما كيما وريت لكم الطارتولات اللي وجدتهم. تانيك هنايا درت باللامبورت بياس، وعندنا كريمه تاع الجبن كريم او فروماج اللي ديجا سبقت ودرتها معاكم، تقدروا تشوفوهم في الفيديو السابقه. غادي نديكوري بالكريمه الجبن كيما هكا، فوالا كيما هاك. درتها في لابوشادوي، نتوما تقدروا ديروها في بالمغرف، سبا بروبليم كيما هاك تعمروا بهم. سون ايدي هادي. بيان سور لا كريم الا تكون بارده غايه باش ما تغبنكمش في الخدمه. هذه هي. نقدموا الكرات تاع الدجاج كيما هكا، ونديروهم من الفوق نفيكسوهم كيما. انا كملت بنفس الطريقه مع دو لي سالي كيما هكا، ودرت لا كريم او فروماج من الفوق فيك لا بوشادوي. جو رفي لا ميم شوز. فوالا هما هادو لي بولات نتاعنا تاع لا فيوند، هما هادو. وغادي نكمل بنفس الطريقه.
فوالا ني وشت كلشي. ديروا لي مورسو تاع الزيتون، vous êtes libre. درت لهم كلكو غران دو بافو اللي عنده لي بافو، سينون ما يديش. درت ان بو دو بابريكا غير هكا باش نمدو اون كولور. اي سي تو. تقدروا ديروا دو فروماج، دي كورنيشون، quand vous voulez. Vous êtes libre. راني نقول لكم essayez vraiment la recette parce que elle est très bonne et très facile. نقول لكم صحة رمضانكم، صحة فطوركم. Abonnez-vous s'il vous plaît et commentez, faites le partage.